التركية المشهورة. تخفيضات 50% على ملابس نسائية. 2400 ليرة هذا الموديل. أسعار الأحذية في تركيا. أسعار شناتي السفر 1500 وفي 1700. أفضل أنواع العطورات والبرفانات في مول 212. أسعار رخيصة جدا، بداية موسم الشتاء والملابس الشتوية نزلت على الأسواق. هدول كمان عاملين عليهم عروض تخفيضات، عروض وتخفيضات في شركة BTM في مول 212. العروض بتشمل جميع الأحذية النسائية. ألعاب ترفيهية للأطفال. أسعار الملابس النسائية في تركيا اسطنبول 20 ليرة، 50 ليرة. أسعار الحلويات. الملابس القطنية 600 ليرة، بنطلون مع بلوزة شتوية. قطعة ب300 ليرة تركيا. 500 ليرة هاي القطعة. 2000 ليرة تركي سعر البراد شاي برادين. 400 ليرة أي حذاء. أسهل طريقة وصول لأفضل وأرخص مول outlet موجود في اسطنبول، مول 212 الواقع في منطقة باغجيلر. إذا كنتوا بالأماكن السياحية وحابين تزوروا هذا المول فبنصحكم بركوب الترامواي والنزول في محطة يوسف باشا ومشي 5 دقائق لمحطة أكسراي. موجود هنيك باصات، باص رقمه 146 ب رح يوصلكم لهذا المكان في منطقة باغجيلر. طبعا اصدقائي لازم تنتبهوا من شغله، انه منطقة باغجيلر كتير كبيرة وساحة باغجيلر بتفرق عن هذا المكان، بعيدة كتير عن هذا المول. فكمان موجود درموش مثل ما احنا شايفين، هذا درموش بيوصلكم لهذا المكان من منطقة باغجيلر وساحة باغجيلر. طبعا في كمان من ساحة بكركوي فيكم توصلوا بالدرموش لهذا المكان مول 212 مثل ما احنا شايفين. هذا هو المكان، راح لكم موقع اصدقائي بصندوق الوصف. مول 212 الواقع في منطقة باغجيلر. يعني إذا كنتم بمنطقة أمينونو أو سيركجي أو منطقة السلطان أحمد فلازم تركبوا الترامواي وتوصلوا لمنطقة يوسف باشا وتاخذوا الباص اللي قلت لكم عليه 146 ب. مثل ما احنا شايفين هذا هو المول، مول 212. رح ندخل نتعرف على الأسعار اللي موجودة فيه بعد ارتفاع الدولار. وهلا دخلنا على مول 212 المكون من 4 طوابق. الطابق الأرضي فيه ماركت أمبكروس لبيع المواد الغذائية، ماركة كتير رخيصة بنصحكم فيها. وهلا رح نتعرف بجولتنا بهذا الفيديو على الأسعار والعروض الموجودة في مول 212، فيه تخفيضات كتير كبيرة. وهلا رح ندخل أصدقائي نتعرف على أسعار الملابس في أرخص وأفضل ماركة موجودة في مول 212، ماركة BTM العاملة عروض وتخفيضات على الملابس الولادية والرجالية والنسائية. مثل ما احنا شايفين هاي هي الشركة، هون بتحصل بعد ما تشتري قطعتين رح تحصل على قطعة بداوة، يعني مجانا، قد ما كان سعرها رح تحصل عليها مجانية. رح نشوف الأسعار اللي موجودة عندهم. مثلا هاي القطعة 900 ليرة، رح تاخذ قطعتين والثالثة مجانا. في عندهم كمان بنطلونات، هذا البنطلون مثلا 500 ليرة. هون كمان على البنطلونات كل ما تاخذ تشتري بنطلونين تحصل على واحد بداوة. راح نشوف الأسعار. مثلا هذا سعره كمان 900 ليرة، هذا هو موديله، بنطلون رجالي 900 ليرة، يعني 3 تاخدن 1800. حتى الألوان موجودة، ألوان الكشفة، ألوان سكرية، ألوان السود، كله موجود بهذا المكان بشركة BTM. هون بما انه خلص موسم الصيف وانتهى، 100 ليرة عاملين على القميص، سعر القميص 100 ليرة. هذا عروض وتخفيضات. هون الشورت ب200 ليرة. في عنا البلوزات، هدول البلوزات كمان 100 ليرة تركية. يا بلاش، الأسعار كتير رخيصة في هذا المول. هون 200 ليرة لأنه خلص موسم الصيف، كل سنة بيساووا هذا العرض. لازم تستغلوا الفرصة وتجوا على هذا المكان لحتى تاخذوا ملابس صيفية وتخبوها لسنة الجاي. كمان شناتي ب250 ليرة، في ب300 هدول الموديلات. وصلنا لقسم الأحذية، رح نتعرف مع بعض على الأسعار. أي حذاء 500 ليرة تقريبا، 495. رح نروح للأحذية النسائية نتعرف كمان على الأسعار، عاملين عليهم عروض وتخفيضات، كل ما تاخذ واحد الثاني رح تاخذه مجانا. رح نشوف الأسعار بنفسنا. مثلا هذا سعره هون مو مبين، سعره 1300 ليرة، رح تحصل على اثنين ب1300 ليرة، اثنين. أي موديل يخطر على بالك، حذائين ب1200، هون 1800، 1900 تقريبا. الموديل كمان سعره 800 ليرة، اشتري اثنين واحصل على الثالث مجانا بداوة. موديلات كثيرة في أفضل وأرخص مكان لشراء الأحذية، العروض والتخفيضات الجديدة. هون سعره 1000، رح تاخذ واحد 500، يعني اثنين. ندخل على شركة LC Waikiki، رح نتعرف على الشيء الجديد موجود فيها. نازلين عروض وتخفيضات على أدوات المطبخ، هاي شغلة جديدة ما كنا بنعرفها. مثل ما لنا شايفين الأسعار موجودة على كل نوع. 360 هذا الفنجان. في عندنا كثير عروض هون، 250 القطعة، هون 800 ليرة هاي قطعة. أدوات المطبخ، أدوات منزلية، هدول كمان في عليهم عروض. كل شي بالأحمر أصدقائي عليهم عروض. 1000 ليرة هاي وش، 1000 ليرة. هون 800 ليرة هذا النوع. رح نشوف الملابس، أسعار الملابس في ماركت LC Waikiki لبيع الملابس الولادية والرجالية والنسائية، العروض والتخفيضات الموجودة فيها. نحن بشهر سبتمبر. أي قطعة 130 ليرة. هون القطعة 280. هاي مكانات موديلات صيفية وشتوية. هون الملابس الرجالية، هذا المكان مخصص للملابس الرجالية. كمان رح نتعرف على الأسعار، بعض الأسعار الموجودة فيه. هون شنادي 300 ليرة أي شنتاي. في كمان هاي 330، هدول موديلاتهم. هاي نوع 330 من شناتي. 200 ليرة البنطلون، الشورت 200 ليرة. هون البنطلونات الرجالية حنشوف أسعارهم كمان 700 ليرة، عاملين عليهم عروض. 400 ليرة هاي البيجامة. هون أي بنطلون 400 ليرة هاي تسعيرة. عم حاول أوصل للملابس الشتوية لكن والله ما عم بلاقيها. هون 350، عفوا 550 أي بنطلون. ملابس ولادية، بنطلونات ب230 ليرة فقط. عم ندخل على الملابس الولادية، في عليهم عروض وتخفيضات كمان. هون 70 ليرة القطعة، هون ب150 كمان القطعة، هون ب89. كل ما بدنا بندخل السعر بيخف. هون بدنا شايفين موديلات ولادية بتضل أرخص لأنه حجم أصغر. هاي بلوزة 59. الأسعار الحالية في ماركة LC Waikiki. طبعا موجود هالماركة بجميع الأماكن في اسطنبول، لكن هون نحن متواجدين حاليا بهذا المول، موجود عروض وتخفيضات كثير كبيرة. منطقة باغجيلار، مول 212. أسعار الملابس الحالية. وهلا صرنا بالطابق الأخير من مول 212، مول الألعاب والمطاعم. مثل ما احنا شايفين هون مطاعم كثيرة، هون الوجبات الأكل التركية الجاهزة مثل ما شايفين. من هون بوسعوا الوجبة وبيدفعوا سعرها. سعرها هذا الطبق سعره 300 ليرة. Ha Fener attı, kim attı oğlum? شايفين 300 ليرة تركية. طلبة طربوش مع وجبة الرز 300 ليرة. في عنا هي كمان الوجبة الثانية اللي على الخضرة كمان سعرها 300 ليرة. خد 4 أطفال 300 ليرة مع البطاطا والرز. وهذا المحل كمان عامل سعر اللحم عجين مع هاي كاستي كولا 100 ليرة. هون طبعا مثل ما انتم شايفين فطاير جاهزة مع الأسعار، في ب 200، في بلحمة، في بجبنة، في ب 165، 175. أسعار الأكل في المطاعم التركية. هاي الوجبة فطاير جاهزة. سعر الهمبرجر 170 ليرة تركية في هذا المطعم. هون الوجبات مع الأسعار. الوجبة كمان 265 ليرة. المطاعم التركية في مول 212. هون أسعار سندويش الشاورما باللحم والفروج، ما شايفين سعرها 175، في 350. في الصحن هذا الوجبة 225، هذا 175 ليرة تركية. سندويشة مع الكولا في عليها عرض 130 ليرة. هون العصير وأسعاره 110، في 180، في 150، ما شايفين. هون الأكلة التركية المشهورة سعرها 250. كومبير أشهر أكلة تركية في اسطنبول تركيا. الأسعار الجديدة في مطاعم اسطنبول. نحن موجودين بآخر طابق في مول 212. طبعا كل المولات المطاعم والأكل موجود بآخر طابق. هون 165 هاي الوجبة، البوزة 25 ليرة. 385، في عندك 370. أشهر المطاعم التركية. وهلا رح ندخل على قسم الألعاب الموجود بآخر طابق من مول 212. مثل ما انتم شايفين هاي الألعاب الموجودة، في ألعاب كرة سلة. طبعا بتشتروا كارت تلعبوا عليه كل الألعاب قديش ما بدكم تعبوا، تحطوا فيه رصيد. كل لعبة لها سعر شكل ما انتم شايفين. هاي اللعبة يعني هدول كمان الألعاب، ألعاب الأطفال. ألعاب سيارة حاليا متوقفة. في عنا كمان هاي اللعبة، وفي لعبة السفينة كمان. كثير من الألعاب موجودة بهذا المول. هلا أصدقائي رح ننهي جولتنا ونروح لغير مكان. إن شاء الله الفيديو نال إعجابكم وتستفيدوا منه. لقونا فيديو جديد، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.